بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد عبد الغني عثمان من قرية دنشواي مركز الشهداء منوفية. حابب النهاردة أتكلم عن اللي تم تقديمه لأهالي قريتي من مبادرة حياة كريمة. والله إحنا في دنشواي عايز أتكلم عن اللي قدمته مبادرة حياة كريمة لأهل بلدي قرية دنشواي. أول حاجة كانت حلم كل أهالي القرية كان هي توصيل الصرف الصحي للبيوت، عشان المعاناة اللي احنا كنا بنعانيها مع المية بتاعة الخزانات والمية اللي كانت بتضر بينا وكانت مبهدلة البلد. الحمد لله بنسبة كبيرة، بنسبة 60% النهاردة تم إنجاز الصرف الصحي في القرية. مبادرة حياة كريمة عملت لنا مركز تكنولوجي، عملت لنا مركز شباب، عملت لنا وحدة صحية. نأمل إن شاء الله بعد تشغيلهم إن هم يبقوا على مستوى المبادرة نفسها. وفي مجمع تاني في آخر البلد بيتضمن المجمع الزراعي، وفي وحدة إسعاف موجودين في آخر البلد. اللي قدمته حياة كريمة للبلد لا يمكن كان ممكن يتحقق في سنوات كتير جدا. الحمد لله احنا بنسبة 90% الأعمال انتهت عندنا في القرية، فاضل حاجات بسيطة جدا وكل المرافق بتاعت حياة كريمة تكون جاهزة للتسليم. طبعا في البداية لازم نوجه الشكر لصاحب المبادرة السيد الرئيس على المبادرة اللي عملها لتطوير الريف المصري، ووصلنا لمرحلة النهاردة ان اهالي القرية النهاردة عندنا صرف صحي، عندنا بدأنا خلاص في الغاز الطبيعي، عندنا مجمع خدمي هيبقى ان شاء الله على المستوى المأمول، مركز شباب محترم بملعب محترم، عندنا وحدة صحية ان شاء الله، والمجمع الزراعي بنسبة 90% خلاص بدأ كل الحاجات دي خلاص بتتفنش. وفي نفس الوقت الناس اللي كانوا شغالين في مبادرة حياة كريمة واللي كانوا بيتابعونا وبيتواصلوا مع كل أهل القرية وبيعرفوا أخبار المبادرة مننا أول بأول، ربنا يا رب يجعله في ميزان حسناتهم ويبارك في جهود الجميع. أنا اسمي محمد رمضان من شباب قرية دنشواي. طبعا المستشفى هنا متوقفة بقالها 5 سنين أو 6 سنين، وكان في مشكلة كبيرة. لو حد تعبان أو حد في مشكلة أو حادثة أو أي حاجة كان لازم نطلع على الشهداء، بيننا وبينها حوالي 6 كيلو أو 5 كيلو. ودلوقتي الحمد لله هم بدأوا فيها وهتشتغل وهتخدم شباب القرية وهتخدم الناس كلها وهتخدم البلاد المجاورة برضه. وحياة كريمة يعني الحمد لله يعني عاملة كذا مشروع في البلد. الصرف الصحي في القرية ما كانش فيها صرف صحي، والغاز الطبيعي. يعني القرية هتبقى حاجة كويسة، يعني حتى الطرق كمان اتعملت وكده. الحمد لله يعني، وبنشكر السيد الرئيس وبنشكر الناس القايمة على حياة كريمة. على رسول الله الحلو عندنا مسائل ربنا كل حاجه حلوه هنا والصلاه على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. انا من اهالي قريه ابو كلس. طبعا اللي بيحصل عندنا ده طفره كبيره ما كانش حد يحلم بيها. عندنا مثلا محطه مياه جديده، عندنا مدرسه ابتدائي، هنا طبعا محطه مياه بتنعمل معالجه مياه وحديد ومنجنيز. عندنا مدرسه ابتدائي اتعملت واتسلمت، عندنا مركز شباب اتعمل، عندنا صرف صحي بيتعمل، عندنا غاز، عندنا دعم اعمده اناره، عندنا البنية التحتية كاملة عامة اتعملت، عندنا جاي لنا دعم تاني في خطوط المياه، عندنا محطة صرف صحي بتنعمل. طبعا إضافة إلى ذلك بقى إن حياة كريمة بتساهم بقى مثلا مساهمات للغلابة وكده. احمد محمد توفيق من دنشواي مركز الشهداء المنوفيه. احنا والله انعمل اللي ورايا حاليا مركز الزراعي الجديد، ورا منه المجمع البيطري، وفي برضه المجمع الخدمي موجود على الطريق بره، والمستشفى الجديده بتنعمل ان شاء الله مركز طبي محترم على حاجه كويسه يعني. والصرف بدأ يخش دلوقتي، هو كان مقرر انه يخش قبل كده بس بدأ مع حياة كريمة يعني، والدنيا حلوة يعني. والغاز داخل مع حياة كريمة برضه وكابلات النت والدنيا كويسة. ونشكر السيد الرئيس على الجهود اللي بيقدمها والله. شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي عمرو هاني شعلان من دنشواي. بشكر مبادرة حياة كريمة على الملعب الجميل اللي اتعمل ده ببلاش من غير فلوس. الأول كنا بنروح نلعب في ملاعب بندفع ب 120 جنيه وال 150 جنيه. النهارده الملعب ده ببلاش وتبع البلد مبادرة حياة كريمة، وده حاجة حلوة للبلد وحاجة حلوة لينا، احنا فرحانين بيها. شكرا. أنا اسمي علي معوض من شباب قرية دنشواي مركز الشهداء محافظة المنوفية. الصراحة يعني مبادرة حياة كريمة مبادرة عظيمة وقديرة من السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. الأول كنا طبعا بنحلم بصرف صحي، بقى عندنا مشروع الصرف الصحي وما شاء الله في تطور كل يوم، صرف صحي وغاز ما شاء الله، المستشفى ومركز شباب كبير. كنا الأول بنطلع في الملاعب بره بإيجارات بفلوس كتير، لكن دلوقتي الحمد لله متوفر لنا حاجة كويسة، ومتوفر لنا برضو مركز صحة كويس بدل ما كنا بنروح الشهداء وبنروح شبين. دلوقتي الحياة أحسن فعلا، هي مبادرة حياة كريمة وهي فعلا حياة كريمة. تحيا مصر ويحيى السيسي.